السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حبايبي، نتمنى تكون أموركم بخير وعلى خير وتكونوا بصحة جيدة. وكما العادة نبدأ بالصلاة على النبي، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. اليوم جبت لكم فيديو رائع رائع ومفيد أكثر، وبارطاجوه قاع مع الأهل والعائلة، يعني باش تلقاو حتى نتوما الأجر. هذا الفيديو راه ننصح به، يعني تفرقعوه باللايكات ولما لا تبارطاجوه مع كاع الناس اللي تعرفوا. زوين. عندكم الزكام، عندكم كتحسوا بها هاد الاعراض اللي كتحسوا بها، جبت لكم الدواء ديالها راه اصلا شفتوها في العنوان. اللي كيحس بالزكام يعني الكحة ناشفة، كيحس بألم في الظهر، ألم في المفاصل، كيحس بالتهاب في الحلق، الحرارة، يعني كتطلع الحرارة بزاف، أيضا فقدان الشهية، وبعض المرات كيكون حتى يعني الخاطر كتكون يعني بحال كتبغوا تقيا وكتجيكم الردان. هاد الأعراض كلشي هذا هو الدوا ديالها، 3 أيام تابعوها، فقط 3 أيام متتابعة وغادي تشوفوا نتيجة رائعة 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 إن شاء الله بإذن الله. نحتاجو 2 بصلات كبار مقطعين على هاد الشكل، وأيضا نحتاجو القرنفل 4 د الحبات بالحساب. القرنفل زين، يعني راه مضاد حيوي، ويعني مضاد حتى للفيروسات الميكروبات، كيحيد يعني كيحيد الميكروبات اللي في الصدر، كيخلي ديك الكحة الناشفة يعني تجمع شوية. نحتاجو أيضا معلقة ديال الحرقوم بلدي أو الكركم، معلقة صغيرة عفوا. وأيضا نحتاجو للزعتر، قياس معلقة ديال الزعتر مطحون طاحنتو. ونحتاجو أيضا الحبوب الهيل أو كما كتقولها بالعامية بسيبسة أو قعقلة، ما عرفتش ديك السمية بالضبط، ها هي وريتها لكم حبوب باش تعرفوها. نحتاجو فقط لها نص معلقة تعود مجروشة، يعني غير مهرمش شوية. نحتاجو أيضا 4 الفصوص ديال الثوم مقطعين، تقطعوهم تقطيع صغير. ونحتاجو النصف لتر ديال الماء. هاد المكونات غادي نشدوهم كاملين، غنديروهم يتغلاو مدة 10 دقائق إلى 13 دقيقة. من بعد يعني باش تشوفوا تعرفوهم يعني واش وجدوا، نصف الكمية ديال الماء غادي تحيدها، تبقى غير النص، وعلى الحرارة مرتفعة بزاف، تخلوا الحرارة يعني ديال البوطة تشعلوا العافية تكون مجهدة باش يعني ينشف شوية، لأن حنا ما بغيناش يطيب بزاف حتى صافي البصلة ما تبقاش تبان، بالعكس بغيناهم يطيبوا يعني شوي، يطلقوا الفوائد ديالهم. يلا فاش يطلقوا دوك الفوائد، القرنفل يطلق الفائدة ديالو، حبوب الهيل كذلك، الزعتر، الثوم، البصل، كلشي يطلق المنافع ديالو. هاد الوصفة راه ديروها الكبار ديروها الصغار، يعني حتى حد ما غتخسر عليه شي حاجة. من غير المرأة الحامل ما كنصحاش بها، المرأة اللي حامل ما نصحاش بها. كما قلت لكم هاد الوصفة راه كتحيد ديك الكحة الناشفة ديال الصدر، كدوك الميكروبات اللي كيكونوا في الرية على نتيجة على يعني هاد الجو اللي كاين، راه كلشي مريض. سبحان الله كتحسوا بها، الرية ديالكم بدات كتصفى من هادوك الخيوط، يعني كيجيكم داكشي بحال اش غادي نقول لكم، يعني كيجي داكشي كيسلوكه كتعودوا تقياوه او كتحسوا به، يعني ما كتقدروش تخرجوه. غتخرجوا عزكم الله ديك النخامه وتخرج كلشي ينقل هذا، وايضا الظهر ما يبقاش يوجعكم. من بعد ما وجدت عندنا طحناها في الخلاط الكهربائي، في الاخير رجعت بحال على شكل صوبة. ضفنا لها الملح على حسب الذوق، يعني الملح نتوما اللي ديروا على قياسكم، وضفنا لها ايضا الزنجبيل يعني ولا سكنجبير مطحون، هادو كيكونوا في اخر مرحلة. وضفنا لها ايضا زيت العود 2 معالق، زيت الزيتون 2 معالق، وكنحركوا هاد الخليط. هاد السوبة او الحساء كتشربوه ملي تبغوا تنعسوا، واكدها يعني غتشربوه ملي تبغوا تنعسوا، تشربوا فيه واحد الجبانية وصافي وتنعسوا،
ما تشربوش من وراه الماء أو شي حاجة باردة نهائيًا. تبعوا هاد الوصفة مدة 3 أيام. دائمًا قبل النوم، تشربوا هاد الزلافة قبل النوم مدة 3 أيام، إن شاء الله بإذن الله غادي تشافاو، وغادي تحسّوا بواحد الحيوية والنشاط، وتحسّوا بصحتكم بدات كترجع ليكم، لأن كلشي المكونات ليهم فائدة مزيانة وكتيرة بزاف. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.